عسلامة، مرحبا، إن شاء الله تكونوا ناس الكل بخير يا ربي، وإن شاء الله عيدكم مبروك. الحقيقة اليوم عملت لكم دوارة، غسلتها نظفتها بالباهي بالباهي، و même temps مازالت تستحق نظافة بالنسبة لي أنا. donc حبيت نوريكم par étapes كيفاش باش نعمل العصبين. الحقيقة نظفت الدوارة مليح، و même temps كيف ما قلت لكم باش نعاود ننظفها بالماء سخون معناها، ونحاول ننظفها le grand max باش ما تخليليش ريحة والا تخلي لي هكا مطعم ça va pas في العصبين. انا الحقيقة اخترت باش نعمل معاكم العصبين. donc كيف ما تراو، بعد ما غسلت نظفتها بالباهي، حطيت هكايا باش نفصل كعبات العصبين نتاعي. اول حاجة بديت بها بطبيعة الحال الكرشه، حاولت نفصل الكعبات العصبين نتاعي والحاجات الزايدة باش نحيهم. donc هكاكا ناخذ العصبين، ناخذ الكرشه الكل كيف ما قلت لكم وكيف ما نوري فيكم توا، باش نحاول نقصها الكل مع بعضها، كعبة مع كعبة مع كعبة، باش نتحصل على كعبات متعددة. وهذوما الحاجات الزايدة، donc باش نقصهم الكرشة في العصبين. donc أول حاجة عملتها بعد ما نظفت كيف ما قلت لكم، خليت نغلي زيادة، غليت المصارن بالقدا بالقدا، معناها غليتهم بالقدا باش ننظفهم كيف ما تراو توا. باش نوريكم الطريقة اللي باش ننظف بها انا، وكل واحد كيفاش ينظف روحه. بالنسبة لي انا، بعد ما ننظفهم مليح مليح، نحاول نحط العصبين، نحاول نحطهم هكايا و même temps ننظمهم، وبعد تالي كيف ما باش تراو توا باش نحاول نقصهم المصارن الكل، نقصهم وبعد تالي نغسلهم. هكاكا نحس روحي اني بالحق نظفتها و même temps عملت حاجة على إتقان. هكايا توا كيف ما تراو نحطهم هكاكا، نرصفهم مع بعضهم، وبعد ما نقصهم، معناها نقصهم، وبعد ما نقصهم نزيد نعاود نغسلهم كيف ما تراو هكا. الحقيقة العصبان متاعي نبدا متأكدة منه انه نظيف بالقدا بالقدا، وهو الحقيقة العصبان راهو على النظافة. كي يبدا العصبان نظيف تبدا مطمنة ومرتاحة، ما يبداش فما ريحة، ما فما حتى ريحة كما يقولوا فيها. donc بالنسبة لي أنا العصبان على نظافته، وهذايا l'étape اللي باش نوريها لكم توا، حاولوا اعملوها. بالنسبة لي أنا تمشي مع أي واحد يحب العصبان نظيف. باهي، ديما تلقاه اللي يحب ياكل العصبان ياكل ماذا بيه من يد أمه ولا من يده هو، معناها حاجة نظيفة على الآخر. بالحق تعتمد على النظافة. أنا بعد ما غسلتهم ومعناها نظفتهم في الماء سخون بالقدا، نزيد نعاود نقصهم ونزيد نعاود ننظفهم، ميسالش بالماء سخون نحاولوا. Donc هكاكا كيف ما تراو صبيتهم مع بعضهم وغسلتهم مليح مليح. انا راهو نحب نصور لكم، مش باش نطول، mais باش نوريكم les étapes اللي نتعداو بيهم باش تكون الحاجة نظيفة على الاخر. الحقيقة ما نحبش جافيل ولا هكا حاجات produit ات، ما نحبذش، نحبذ نشلل بالقدا بالقدا ونغسل بالقدا بالقدا بيدي خير. donc هكا باش نتعدى للقصان، قصيتهم الكل، قصيت الكرشة. تو باش نتعدى نقص زيادة، باش ناخذ اللي معناها اللي عندي الكل، معناها الحشو اللي باش نحطو فيه الكل باش ناخذو. donc اول حاجة باش نعملها بعد ما نختار اللحمات باش ناخذهم، انا كيف ما تراو نظافة ما نحكيوش عليها. donc باش ناخذ الكبدة نقصها tranche ات tranche ات مع بعضها هكاكا، وبعد تالي نحاول، خاصة العصبان نحنا الحقيقة نطيبوه مرة في العام، donc ميسالش ندلو رواحنا، علاش لا؟ معناها هكا يبدا خاصة عنا العلوش ولا حاجة، ناخدو هكا quantité باهية ونحطو فيها، خاطر احنا مش كل يوم نطيبو العصبان، معناها مريرة بعد قديش، pourquoi pas ما نفرحوش برواحنا. خديت اللحم، خديت الكبدة، خديت طرف من اللاسوق، خديت الكلوة، قصيت كعبة بركة خاطر الأخرى قليتها. donc وباش ناخد زادا نجرد شوية من العلوش ونقص شوية من اللحم، معناها هكا ماذا بينا كي يبدا عنا أزيد لحم ميسالش فيه، خاطر يبنن على الاخر العصبان. باهي. Donc هكايا تكون اللحمة صغيرة ماهيش كبيرة، و même temps باش فيسع ما تطيب، باش حتى كان معناها باش طيبو حاجة rapidement ما يقعدش حاجة تطيب وحاجة لا. Donc كلهم يطيبو قد قد في نفس الوقت مع بعضهم باش تجيك حاجة بنينة في العصبان. Donc هكاكا ونخلطو الخليط الكل اللي قسمناه تحصلنا عليه. توا باش نتعدى الفلفل شايح انا قليته وباش نهرسو هو والثوم، و même temps قصيت البصل، خديت 3 كعبات بصل قصيتهم باش نخلطهم في الخضرة. توا باش نحطو السلق، 3 سلق، 3 معدنوس، 1 كسبر، وواحدة شبتة، معناها باش يفوحوا هذوما اللي يفوحوا معناها العصبان. Donc بطبيعة الحال بعد ما غسلتهم مليح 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 وخليتهم يسقطروا في عقلهم، توا باش نخلط عليهم الخليط هذاك اللي قصيته متاع اللحم. توا باش نحط الحمص، انا نحبذ بالعين، انا حطيت ممكن نسيفر تل اقل شوية. Donc هذايا حمص، هذايا البصل قصيت 3 روس بصل كبار، وهذايا الثوم والفلفل شايح كيف ما وريتكم قبيلة. وباش ناخذ المغارف كبار، باش نحاول ناخذ 6 7 مغارف كبار، انتوما والحشو كيف يجيكم. Donc 7 ولا حتى 8 معناها عادي، راهو الطماطم مش باش تقلق خاطر بطبيعتها باش تتخلط الكلها مع بعضها. 8 نحطو 8 مغارف، انا حطيت 7، حط 8 مغارف باش ما تجيكمش ناقصه sauce. Donc هكاكا حطيت مغرفتين كبار من فلفل شايح، وباش نزيد بطبيعة الحال بعد الفلفل شايح خاطر انا كي حطيت 8 مغارف يلزم معناها الفلفل شايح يكون ça va. حطيت 4 مغارف كبار بالكدا بالكدا متاع فلفل زينة، وباش نخلط عليها بطبيعة الحال الكركم، و باش نخلط عليها الكركم، وباش نخلط عليها التابل والكروية مغرفتين كبار، والملح نص مغرفة كبيرة تكفي normalement خاطر احنا ما ناكلوش برشا ملح الحقيقة. الهريسة خديت مغرفتين كبار كيف ما تراو، هكا راهو نتحصلوا بعد على مطعم ياسر بنين. حطيت الروز، حطيت باكو غير ربع معناها presque نص وزيدو شوي. وبطبيعة الحال النعناع خليت النعناع معايا شايح، رحيته مليح بيدي وحطيته، خليت peut-être حفنة نقولوا احنا بي. و même temps قصيت البرتقال وحطيته، راهو البرتقال انا لازم نعمل البرتقال في العصبان خاطر الحقيقة يبنن برشا برشا برشا. Déjà هي الريحة هكا بسم الله ما شاء الله مليت الدار بالحق، بنينه على الاخر كيف ما وريتكم توا. الكرشه اللي خيطتها اللي فصلتها باش نحاول نخيطها قدامكم ونعبيها قدامكم، كل الكعبات الكل باش نعملوهم بنفس l'étape. بعد ما نخيطوهم بالكدا بالكدا نحشيوهم بالحشو اللي عندي، وبعد تالي نحطوهم معناها مع بعضهم الكل نفس الطريقة. معناها اللي يحب يعمل كعبات كبار ينجم، واللي يحب يعمل كعبات صغار يوسع باله ويقصهم صغيرين ويعمل. وفي نهاية الأمر هذه حاجات الشكليات هذوما حاجات تخصكم انتوما بالطبيعة، كل واحد يحب واحدة كبيرة العصبين كبيرة، وواحد يحب العصبين صغيرة، وهذه حرية اختيار. أنا مش باش نقول لكم اعملوا كيف ما يلزم، أنا عملت الكبار وعملت الصغار. بالنسبة لي أنا ما يقلقنيش الشكل العصبين، اللي يقلقني بنة العصبين بطبيعة الحال كي يبدا مش بنين يقلقني، أما كي يبدا بنين صغير يعجبني ولا كبير يعجبني. هكا كيف ما تراو فيها هذايا عملتها متوسطة، ماهيش صغيرة برشا ماهيش كبيرة برشا. وبطبيعة الحال تعديت الكعبة الثانية كيف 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 ما وريتكم باش نخيطها مليح. بالنسبة للعصبين باش معناها نعمل الكعبات، اما مش باش نطيبهم توا الحقيقه، juste باش نوريكم الحشو و même temps نعمل لكم حاجة هكا باش تراو بها le résultat، mais résultat final باش ما تقعدوش تستناو. Puisque هو عيد، donc حاولت انا معناها نعمل العصبين و même temps نطيب العشاء. باش ما نطولش عليكم، هذا résultat final تاع العصبين الحشو. ما تنساوش باش تتابعوني وتعملوا j'aime، وبسلامه، صحة وبشفاء.